السلام عليكم خوت، فيديو جديد في اللعبة اللي حطيت لكم فيديو عليها القديم. كتشوفوا معايا هاد اللعبة هادي واعرة، عجبتني انا الصراحة في هاد الطوموبيل اللي دايرين فيها جميع اللوازم ديال الطوموبيل العادية. كتشوفوا معايا الطريق فيها واعرة وباش كتسوق. الصراحة ناضية هاد اللعبة هادي، عجبتني بزاف الخوت. كتشوف معايا الطريق خاوية، كتسوق براحتك. كتشوف معايا ال compteur هو اللي قدامي، انا غادي ب54، 56، 57، 59، دابا 60. كتشوفوا معايا الفيديو الاول اللي حطيت لكم ما كنتش مدرب عليها مزيان السوقان. دابا انتما كتشوفوا سايق عادي مزيان، انا غادي ب60، 59. كتشوفوا معايا الطريق خاوية. الفيديو درته طويل فيه شي 11 دقيقة و 58. الفيديو الاخر كان قصير شوية فيه شي 8 دقائق وشي حاجة، دابا درته طويل. بقى هاد الفيديو اخر جديد ان شاء الله نحطو لكم حتى هو. بغيتكم تتعاونوا مع هاد الفيديوهات هادو، تبارطاجيوهم وخليو هاد الاشتراك في القناة، ديروا like لهاد الفيديو. اي واحد تفرج يخلي like في هاد الفيديو، ما تخسر والو. واشتركوا في القناة، بارطاجيو حتى القناة حتى هي. كتشوف معايا خوتي كتلعب وكتستمتع باللعبة، كتشوف معايا كتمتع باللعبة مزيان، كيفاش تسوق، كيفاش تمشي في الطريق. هانتوما كتشوفوا معايا هنايا في هاد البلاصة هادي، شوفوا مع الطوال هادي، شوفوا شنو كاين هنايا. صراحة كنلعب دابا أول مرة وكنكتشفت هاد اللعبة هادي، باقي ما عرفتش الطرق كيفاش دايرين فيها، شنو فيهم. باقي أول مرة أنا كنلعب فيها وكندير لكم فيديو في الأول. فيها بزاف المراحل، كتعطيكم طوموبيلات بزاف تسوقوا بهم، تلعبوا بهم. هانتوما كاين فيراجات في شكال هنا، 33 في السرعة دابا. هي اللعبة زوينة كتمتع بها، كنتي جالس ولا عندك الوقت كدير الفراغ ديالك في هاد اللعبة هادي. هانتوما 60، سير على الله. على فيراجات دايرين هنا، فيراجات الخوت صعاب هاد الفيراجات هادو. هانتوما سير طريق خاوي هنايا. الصراحة باش عجبتني اللعبة أنا فيها الطبيعة، فهمتي؟ الطريق فيها الطبيعة، كاين الشجر، كاين كتشوف معايا الطريق كيفاش دايرة. باش عجبتني اللعبة وكنلعب فيها. كيفاش الطوموبيل كيفاش دايرة من الداخل، كاينة البولاطة هي كتبان زوينة، كتبان بحال الطوموبيل عادية. التليفون دايرين تا هو لقدام، كاين الطابليت تاعي قدامك ديال الطوموبيل. شوف الزوينة هاد اللعبة هادي. هانتوما الصورة فاش غادي، 82، 82، وكاين الفيراجات الخوت. بديت كندرب على هاد اللعبة دابا. هانتوما الخوت غادي في هاد الطريق وسط هاد الطبيعة هادي، الطبيعة الخلابة. كتشوف معايا كاين الجبال هنايا قدامي، مازال غنوصل لهاد الجبال تا هما. هانتوما الشجرة ديال كريتوس ما ديالاش، كيبان بحال كريتوس هاد الشجرة هذا، ما عرفتش الصراحة. الطبيعة ناضية هنا، كتشوف معايا هاد البلاصة هادي. شوف على فيراجات كيفاش دايرين، الطوموبيل كتمشي وكتجي في الطريق هنا. شوف على فيراجات كيفاش دايرين في شكال. الطريق خاوية الصراحة، كتسوق بخاطر ديالك بحال سايق في l'autoroute. كتشوف معايا كنمشي interdit، كنمشي في الطريق ديالي اليمين، ماشي مشكل. خاض راحتك في هاد اللعبة هادي. كاينين لعبات ماشي ما كاينش، كاين لعبات كتسوق فيهم ولكن فيهم الطريق عامرة والطوموبيلات، ما كتسوقش بالخاطر ديالك ديما راد البال. دابا هادي مزيانة تتعلم فيها. هانتوما الخوت كتشوف معايا راه الفيديو الاول اللي حطيت لكم، راه قلت لكم هاد الطوموبيل فيها حتى الموسيقى، فيها كلشي. كتختار الموسيقى اللي بغيتي وكتخدم عليها وكتمشي سايق عادي. توا كتشوف بدا كيطيح الظلام هنايا. دابا العشية هادي هنايا. هانتوما ساير على الله في الظلام هذا. بدا كيطيح الظلام هنايا. تما الطبيعة كيفاش دايرة هنايا في البلاصة، بحال دخل داخل شي غابة. شوف والله العظيم يدير بحال داخل شي غابة. شوف 45 باش غادي دابا 44، طلعنا 60 70 76 85 90. دابا غنطلع 100، سير مزيانة. 100 105 106 107 9 10 11. فين نوصل في السرعة؟ 20 120. الطريق صغيرة 120 115. هبطنا 100 عاوتاني، نقصنا السرعة. غندير l'essence هنايا. هاد station ما عنديش، هاد station شيل هادي واقيلا، لا بحال الشكل ديال شيل، هادوك الشاطي صفرين والاحمر بحال station ديال شيل. غندير l'essence وغنتحرك عاوتاني بالطوموبيل. تما خدنا l'essence نتحركو، سير عاوتاني 70 75 سير 80 سير تسقال شي 100 عاوتاني، 100 مزيانة، 100 104 105 7 سير على الله 110 ماشي 120 عاوتاني هنايا في الطريق الصغيرة. 102 25، هانتوما 133. مكناش نوصلها 200، كانت الطريق ضيقة بزاف. سير على الله، صراحة الطريق خاوية. هادشي واش كتستمتع في اللعبة؟ ناري تحت الظلام، تحت الظلام الخوت. حنا غادي في هاد الظلمة هادي دابا، شوف فين نوصلو، فين نخرجو في هاد الطريق هادي. 118 و 17. غادي نخدم لكم موسيقى في هاد اللعبة هادي، ولكن كتشدني copyright. الا شدتني copyright غطيح الفيديو في اليوتيوب، فهمت؟ داكشي علاش محيد الموسيقى. هيا بلاصة الموسيقى كتبان لكم هنايا، شتيها الفوق تما كاينه الموسيقى. على هاد الماء كي دايرة بزاف الخوت. شوف الفيلاجات كيفاش دايرين في هاد الظلام، ما كيبانوش كاع. شوف الفيلاجات كيفاش داير بزاف. سير الصراحة تعلمت نسوق في هاد الاخر هذا. شوف كنسوق فيلاجات عادي 60 70 92، تيلصق شي 100 مزيانة، 100 عاوتاني، 105 107 120 عاوتاني في الطوالة. والله إلا 120. سير الله، هانتوما الظلام هنايا. 111 110. واش كتعجبك في السوقان؟ فيها ال compteur، فيها كلشي، كتشوف شحال غادي وكلشي، كتحس براسك بحال سايق طوموبيل عادية. شتي باش مزيانة هاد اللعبة هادي. هانتوما le village كيفاش داير في هاد الظلام بزاف. شوفوا الخوت، الظلام بزاف كيبان والو. ما عرفتش هاد اللعبة واش هاد الضو ديال القدام ولا لا، الصراحة باقي ما عرفتش ليها مزيان، ولكن كيبان لي واقيلا كاين، ما عرفتش. شكون لعب هاد اللعبة هادي يقولها ليا في التعليق واش كاين الضو ولا لا، ولا كتلعب هكا عادي. الفيلاجات واعرين في هاد الليلة. دابا شديت هاد الطريق طوالة كتشوف معايا مسرحة هاد الطريق هادي فيها لا فيلاجات لا والو، غادي 125 مزيانة. هانتوما الخوت الصراحة مظلمة الطريق ديال بصح، شادين الليل دابا، فطنا النهار شدينا الليل باقي ما وصلناش. شي village عاوتاني هنايا، باينة village هذا كيفاش داير. شي village اخر عاوتاني هنايا غادي 111 110. كنهبط السرعة دابا حسب الفيلاجات، صعاب هاد الفيلاجات هادو في هاد البلاصة هادي. دارك تنتقلب. Village اخر عاوتاني بشكال، سير غادي 115 فيه تا هو، 120 مضايف في village بزاف. وليت حريفي في السوق، انا كنت غادي مزيان. هانتوما الخوت، شي virage اخر كيفاش داير. كاين شي virage ات صعاب هنايا ديال بصح نيت بزاف نيت. شوف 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 ال virage كيفاش داير، والظلام. 125 تا هي 123. هانتوما الطوموبيل كيفاش دايرة، بحال نوع داسيا، شفتوها؟ الا بحال داسيا بالله كتشبه ليها. المهم الخوت، اشتركوا في القناة وبارطاجيو الفيديو وديروا لايك للفيديو حيت الفيديو قرب يتقاضى. تخليو شي تعليق في الفيديو. الطوموبيل كتجيرها في الحمر، كتبدل اللون كي بغيتي في هاد اللعبة، كدير كحل الصفر اللي بغيتي. دابا درت الحمر في هاد الطوموبيل هادي، هي كتبان بحال داسيا نيت، طوموبيل داسيا باينة. شوفو معايا غادي في هاد الطوالة هادي، حيت كتسوق في الأول كيف وريتكم، كتسوق دابا هكا، دابا تسوق هكا عادي، كتسوق هكا في هاد اللعبة هادي. تيخ دابا فيها اتساع هنا، يدير بحال شكل l'autoroute. كتشوف معايا الخوت، ما تنساوش تخليو واحد لايك في هاد الفيديو الخوت وتعليق، ديروا لايك للفيديو ولا ما كديروش لايك. خرج على الطريق الخوت هنايا. تسناوني في فيديو جديد، نحط لكم شي فيديو جديد في هاد القناة عاوتاني على هاد اللعبة هادي. وما ظرف اخوتي نحط لكم شي فيديو جديد على شي لعبة أخرى في هاد القناة هادي.